الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله. तवज्जो के साथ पढ़ो, अंदर देख करके। जब मैं पढ़ाऊं तब मेरी तरफ देखना, बाकी खुद पढ़ो तो अंदर देख करके, इधर उधर देख करके पढ़ने की जरूरत नहीं है। लिमन कान यर्जु अल्लाह वल यौमल आखिर वज़करा अल्लाह कसीरा। فلما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم मत बराबर होना चाहिए, इससे पहले भी मैंने बताया तुमने। मिनल मुमिनीन
وما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا وأنزل الذين من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم
الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا وكان الله على كل شيء قديرا صدق الله العظيم.